الدولة اليهودية. إيش دولة اليهودية؟ إحنا بنقول دولة إسرائيل. سموا حالكم أنتوا اللي بدكم إياه. أنا بقبلش، وهي بحكيها على الهواء هلا مشان ما في، أنا ما عندي، مش شغلتي أوصف، أعطي وصفا لهذه الدولة شو فيها. يا أخي سموا حالكم الجمهورية الصهيونية العبرية الوطنية الاشتراكية، سموها اللي بدكم، أنا مالي دعوة.